بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. في البداية نرحب بكم في هذا المؤتمر الصحفي لحركة العمل الشعبي الذي سوف نتحدث عن إجراء الذي قامت به السلطة بعد الإعاز في فندق الجنسي بإلغاء حجز حركة العمل الشعبي ومنع من إقامة المؤتمر التأسيسي الأول في 15 الأمر اللي راسخ عندنا في حركة العمل الشعبي وفي عند كثير من أبناء الشعب الكويتي أن كتلة العمل الشعبي عندما كانت كتلة برلمانية أزعجت السلطة وأزعجت المتنفذين. ما قدرت السلطة ولا قدر المتنفذين طوال السنوات السابقة احتواء هذه الكتلة وتحييدها عن قول الحق. لذلك السلطة شافت نفسها في مشكلة كبيرة، وأن هذه كانت كتلة برلمانية وإحنا مو قادرين نسيطر عليها. الآن هذه الكتلة راح تتحول إلى تيار سياسي، راح تتحول إلى حركة سياسية، فالخطر أعظم بالنسبة للسلطة والمتنفذين. واللي زاد الطين بلة بالنسبة للسلطة وأوجع السلطة أن التيار، وأنا أفتخر به كحزب، التيار السياسي والحركة السياسية الوحيدة في الكويت اللي فتحت الانتساب للجميع من خلال النت ومن خلال المقاطع المعلن عنها مسبقا في دواوين النواب، لأن نعلم مدى قبول الناس لنا، والناس تعلم ان احنا ما نميز بينها. لذلك هذه الامور مجتمعه ازعجت السلطه، ولتعلم السلطه ان اليوم كوادر العمل الشعبي والاخوه في المكاتب هذا العمل المنظم كنا حاطين كل الاحتمالات. كان عندنا يعني حاطين احتياطات انه يصير مثل اللي صار هذا. احنا ما احنا متفاجئين، لكن ليش رحنا بالجنسي؟ رحنا بالجنسي لاسباب عديده. الريجنسي الشباب الاخوان في لجنه المؤتمر، اعداد المؤتمر، رفعوا للاخوه في المكتب السياسي قالوا ان فندق الجنسي في اسباب كثيره تخلينا نحجز في هذا الفندق. ان سبب وان قامت بعض التيارات والقوى السياسيه فعاليات وندوات ومؤتمرات. امر اخر حطوه في عين الاعتبار ان تم الحجز بموعد مبكر. لو كانت هناك نية من إدارة الفندق لإلغاء الحجز كان يلغونه بشهر 1 أو 2، لكن احنا نعلم الضغوط اللي جتهم. هناك ضغوط، وصلنا كلام من بعض الموظفين في الفندق انه مو بس من الداخلية، لا من بعض المتنفذين في البلد. لكن احنا في النهاية اليوم أمام تحدي كبير. القضية ما هي قضية كان ودنا أن المؤتمر يعقد بالجنسي وأن الدعوة تكون مفتوحة للعامة ويكون المؤتمر مشاهد من قبل الجميع. قدروا يمنعون من إقامة الفندق، لكن لن يستطيعوا في 15/3 الذي سوف يكون إعلان تحول كتلة العمل الشعبي إلى حركة العمل الشعبي كحركة سياسية. وهذه الحركة إضافة سوف تكون إضافة للعملية السياسية في الكويت، إضافة إلى بعض التيارات الأخرى. فبإذن الله موعدنا سوف يكون في 15/3 في نفس الموعد في ديوان أحمد السعدون بالخالدية، والمؤتمر قائم وحج مستمر بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.